احلى مسا عليك يا مارك. انا مش عارف انت عارف المعلومه دي ولا لا، بس انا من الناس اللي بتحب الدي سي كوميكس قوي. فالاسبوع اللي فات خلصت قرايه الكتاب ده اللي بيتكلم عن الشخصيه دي اللي هي وندر وومن او البرنسيسه ديانا بنت الملكه هيبوليتا. بس مش هكلمك عنها المره دي، خليها الفيديو تاني. وايوه هفضل لابس الكاب لاخر الفيديو. الكتاب كان فيه شويه تلميحات عن التاريخ اليوناني، وبيتكلم عن شخصيه بنت قويه لو احتاجت خاتم الماظ صدقني مش هتبقى مستنيه حد يجيبها لها. كتاب خلاني افكر هل في شخصيات زي كده في تاريخنا المصري، وندر وومن مصريين. فزي فيلم باتمان في سوبرمان هكلمك عن 3 ابطال من تاريخنا المصري. اول شخصيه واشهرهم كيلوباترا، ايوه اللي حاطين اسمها على السجاير. كليوباترا كانت من اقوى الشخصيات على مدار التاريخ، قادت جيوش وهي عندها 21 سنه بس، كلمت لغات كتير. فتره حكمها عيشت مصر اكتر من 20 سنه من غير حرب، ساعدت في استقرار الاقتصاد ووسعته، حدت من فساد المسؤولين الملكيين. ايوه حتى على ايام كليوباترا كان في فساد في المسؤولين، وحتى فتحت مخزونها للشعب لما كان في جفاف. تاني شخصية هي شخصية معروفة برضو، حتشبسوت. حتشبسوت كانت من فراعنة مصر، مع انها ما كانتش المفروض تبقى هي الفرعون. لما جوزها تطمس الثاني توفى، ابنها تطمس الثالث كان المفروض يبقى الفرعون، فهي حكمت كنائب عنه وبعدين حكمت معاه كفرعونة من فراعنة مصر. حتشبسوت كانت من انجح فراعنة مصر. فترة حكمها بنت طرق ما بين قرى ومداين مصر عشان تساعد الاقتصاد، ووسعت طرق التجارة، وبدأت مياه من مشاريع البنى، ومشاريعها كانت اكبر واكتر من اي فرعون في الفترة دي. واحد من المشاريع اللي هي بنتها لسه موجود لغايه دلوقتي في الاقصر، واللي هو معروف باسم معبد حتشبسوت او الدير البحري. تالت واخر شخصيه وهي اقل لهم شهره، اول عالمه رياضيات في التاريخ، هيباتيا. وهي كانت موجوده في فتره قريبه يعني في القرن الخامس. زي ما قلت هيباتيا كانت اول عالمه رياضيات، وكانت كمان عالمه فلك وفيلسوفه، وكانت بتدرس في مدرسه اسكندريه اللي كانت تعتبر من ارقى المدارس في الفتره دي، وكان بيجيلها تلاميذ من بره وجوه مصر، وحتى حكام مصر كانوا بيستشيروها. التلات شخصيات دي عملوا انجازات كبيره، بس مخليهم ابطال في نظري زي وندر وومن ان هم عملوا كل ده وسط مجتمع مش مقدرهم. كليوباترا مع كل اللي هي عملته، اول حاجه بتطلع لك لما تعمل سيرش على اسمها هي علاقتها مع يوليوس قيصر ومارك انتوني. مع ان يوليوس قيصر كان معروف بعلاقاته الكتير مع الملكات، مش دي اول حاجه بتطلع لك لما تعمل سيرش على اسمه. حتشبسوت، مع ان ما كانش في قانون يمنع ان الفرعون يبقى ست، كونها هي الفرعون ده اخلف معتقدات بعض الناس، وهي كانت عارفه كده كويس. حتى حاولت تغير اسمها من حتشبسوت لحتشبسو اللي كان يعتبر اسم راجل. وحتى بعد ما ماتت حد حاول ان هو يشيل اسمها ويمسحها من التاريخ. اما هيباتيا الناس كانت بتبص لها بنظره استعجاب، عشان كانوا فاكرين ان عقل الست ما يستحملش كل الرياضيات والفلك ده، وعشان كان ليها تاثير في حكم البلد الناس في الاخر قتلتها. مع اننا عايشين في مجتمع احسن من المجتمعات اللي عاشوا فيها، الستات لغايه دلوقتي بيعانوا من المجتمع مش مديهم قيمتهم. حتى مشي البنت في الشارع في بعض الاماكن ده يعتبر عمل بطولي. مع كده بينزلوا وبيمشوا وبيشتغلوا وبيحاربوا عشان حقوقهم. عشان كده مصر مليانه ابطال زي وندر وومن. اشوفك يا مارك الاسبوع الجاي. اهلا تاني في الاند سكرين. كل المصادر هتلاقوها تحت في الدوبلي دو. ومارك فعلا انا عجبني الكتاب ده. كان فيه 2 صحاب بينهم سيم كده، سيم ها 2 صحاب، كان بابل بابل ميك سم ترابل. ف ممكن بابل بابل